سلام لي زامي في هاد لا فيديو اللي غنبداو فيها الموديول ديال الماناجمنت. الماناجمنت غادي نشوفو فيها واحد لي 6 شابيتر. اولا غنشوفو شنو هي الماناجمنت، لا ديفينيسيون ديال الماناجمنت ديال لونتربريز اي لي كونسيبت دو باز. ابري غنشوفو الانواع ديال لي زونتربريز، غنشوفو المحيط ديال لونتربريز، البنيات ديالها، الوظائف ديالها، اي اون فان دو كونت غنشوفو لي استراتيجي ديال لونتربريز. الماناجمنت عندها plusieurs définitions حيت عندها plusieurs rôles. الماناجمنت كتقوم ليا بوضع استراتيجيات، كتحل ليا لي بروبليم، كتوضع ليا تنبؤات دي بريفيزيون لي بروبليم، كتستعمل لي ميور يعني افضل الوسائل plusieurs rôles. الماناجمنت c'est une adaptation permanente au changement. هي واحد l'adaptation، يعني انها كتأقلم ليا، واحد التأقلم دائم مع لي changements اللي ممكن توقع في l'environnement ديالها. الماناجمنت سي لونسومبل دي تكنيك، هو مجموع من تقنيات ديال التنظيم، ديال الإدارية، ديال التسيير ديال هذيك لونتربريز باش انها توصل لي زوبجيكتيف ديالها. La définition de l'entreprise. L'entreprise, c'est une organisation. L'organisation, il y a des types d'organisations. Les organisations, ce sont des entreprises qui ont un but lucratif, يعني أنهم كيقلبوا على الربح. On a des autres organisations qui ne cherchent pas de profit, alors ce sont des organisations à but non lucratif. On a un hôpital public, commissariat, un club sportif, une association, etc. Alors, les mecs qui connaissent qui قلبوا على الربح, ce sont des organisations à un but non lucratif, et les entreprises, puisqu'ils cherchent de profit, alors ce sont des organisations à un but lucratif. Alors, l'entreprise, c'est une organisation de production de biens et de services à un caractère commercial. L'entreprise, nous allons la définition d'elle selon 3 optiques. L'optique économique, l'optique juridique et l'optique sociale. Ok, نشوفوا كيفاش النظرة الاقتصادية للونتربريز كيفاش كتشوفها. النظرة الاقتصادية للونتربريز أولا كتشوفها هي واحد الوحدة ديال الإنتاج. اوكي، l'entreprise c'est une unité de production. علاش؟ حيت هنا l'entreprise كتخدم ليا كاع لي فاكتور، كاع العوامل ديال البرودكسيون ديالها باش انها تحصل على واحد الانتاجيه اللي مزيانه، تكون فوق هادوك لي زينيرجي وفوق كاع داكشي اللي خسرات باش تحصل على واحد الانتاج. اوكي، شنو هما لي فاكتور دو برودكسيون دو شاك انتربريز؟ عندنا مثلا اون انتربريز اللي غادي نصنعوا فيها لي تيشيرت. اوكي، غادي نحتاج اولا لو كوطون ولو فيل. كاول حاجه غنحتاج لو كوطون ولو فيل. هذا كيتسمى ان كابيتال تكنيك سيركولون. علاش؟ حيت كي ترانسفورما. اوكي، لا ترانسفورماسيون ديال هذاك لو كوطون ولو فيل، غادي ندخل لو كوطون، غادي ندخل لو فيل، غادي يخرج ليا ان تيسو. اوكي، يعني هنا عندي اون ترانسفورماسيون دو ماتيير. عندي لي ماشين، الماشين اللي غتصوب ليا القطن، الماشين اللي غتصوب ليا الخيط، الماشين اللي غتخيط ليا اكسيتيرا. هنا كنهضر على كابيتال تكنيك اللي هو فيكس، يعني هنايا عندي واحد لو كابيتال اللي بور لو لون تيرم، بور لو لون تيرم بور لا برودكسيون هنايا. اوكي، يعني واحد لو كابيتال اللي كيبقى ليا المده طويله، كنخدم به اليوم غدا بعد غدا عام عامين في لونتربريز ديالي بور لو لون تيرم. Et aussi عندي les personnels bien sûr la main d'œuvre اللي غادي تخدم ليا هاد لي ماشين، اللي غادي تقوم ليا بزاف ديال لي رول. هاد لو فاكتور كيتسمى لو travail. Alors le capital technique circulant ou fixe et le travail, ce sont les facteurs de production de l'entreprise. أيضا l'optique économique كتشوف ليا l'entreprise بلي هي une unité de répartition، يعني ديال التوزيع، لا ديستريبيسيون. هنا عندنا لونتربريز كتنتج ليا برودوي، هنا كتكري ليا لا ريشيس. فاش كتكري ليا لا ريشيس اذا كتكري ليا واحد لا فالور اجوتي، الفي ا. ديك لا فالور اجوتي اللي كرياتها ليا لونتربريز راه غادي تريبارتيسيها، غادي توزعها، غادي
تفرقها على شاك اجون خدم في هذيك لونتربريز، ولا شاك اجون ساهم في الخدمه ديال لا برودكسيون في هذيك لونتربريز. الوغ اللي هما شكون؟ عندنا لي بيرسونيل اللي بيان سور كيعطيو لو طرافاي كياخدو لي سالير، عندنا ليطا اللي كتعطينا لي زانفراستركتور يعني البنيه التحتيه وكنعطيوها لي زامبو لي تاكس، عندنا لي زورغانيزم سوسيو بحال مثلا لا سي ان اس اس بحال اللي كنعطيوهم لي كوتيزاسيون المساهمه، عندنا لي بريتور اللي كياخدو لي كريدي كياخدو لي زانتيغي من لي بانك اكسيتيرا، عندنا لي زابورتور دو كابيتال، بيان سور لونتربريز elle-même راح حتى هي كنفرقوا عليها هذيك لا فالور اجوتي. الوغ دابا نمشيو سولون لوبتيك جوريديك. لونتربريز هنايا راه بيان سور كتخدم ليا فواحد لو ستاتيو ديال لا ريسبونسابيلتي، كتخدم ليا دون ان كادر دو فونكسيونمون اللي كيديفيني ليا لا ريسبونسابيلتي. Alors, l'entreprise, c'est un ensemble de structures qui agit sur le plan économique en fonction d'un statut ou d'une personnalité juridique choisie par les fondateurs de l'entreprise, bien sûr. Alors, هنا كيف ما قلنا l'entreprise راها كتخدم ليا dans un cadre de responsabilité, cadre de fonctionnement. يعني هي راه مجموعة من واحد البنيات، من واحد الهياكل اللي كيخدموا ليا في واحد البلان اقتصادي، بلان ايكونوميك، بوظيفة ديال واحد البيرسوناليتي جوريديك اللي كتكون مختارة من المؤسسين ديال دوك l'entreprise ديال ديك المقاولة. alors هنا selon l'optique sociale. Selon l'optique sociale, l'entreprise c'est une cellule sociale. هي واحد الخلية اجتماعية كتكون مشكلة ليا من واحد لي بيرسون جروب سوسيال، من واحد المجموعة ديال لي بيرسونال اللي خاصهم يكونوا بيان سور موتيفي وتا هما عندهم لي دروا ديالهم، يكونوا كيخدموا في واحد لا كويزيون، يعني واحد تعاون بيناتهم، واحد لا ديناميك. اوكي دونك هنايا بحال قلتي عندنا واحد الايسبرغ اللي الظاهر ديالو كيبان لينا لونيتي ايكونوميك بوحدها، ولكن في الداخل ديالو راه اللي موقف هذيك لونيتي ايكونوميك راه عندنا اونيتي سوسيال بيان سور، راه عندنا ان جروب اللي هو موتيفي، ان جروب اللي كيخدم على هذاك ديك لونتربريز. دونك هنايا راه بزوج لونيتي ايكونوميك لونيتي سوسيال هما اللي كيعطيوني واللي كيشكلوا ليا لونتربريز، بيان سور دون ان كادر اللي منساوش دو ريسبونسابيلتي دون ان كادر جوريديك. alors en conclusion, l'entreprise s'analyse comme une cellule sociale produisant de la valeur وهذيك la valeur راها كتوزعها et répartissant des revenus placés sous l'autorité d'un centre de décision. ما نساوش باللي راه l'entreprise c'est un centre de décision، واحد مقر اتخاذ القرارات. et aussi l'entreprise راها c'est un système ouvert على l'environnement ديالها. alors c'est une unité de production, de répartition, c'est une cellule sociale, est un centre de décision et aussi c'est un système ouvert. alors عارفه زربت في هاد لا فيديو حيت هو فيه لي ديفينيسيون اللي خاصهم يتشدوا في العقل، خاصهم يتحفظوا، خاصهم يتعرفوا. وعارفه ما بقاش بزاف ليكزامان، وبزاف منكم قالوا لي على قبل الماناجمنت نحطها، وعارفه راسي تعطلت باش نحطها، جو سوي تري ديزولي، ولكن كنحاول باش نحط او ماكسيموم، يعني واخا نفيد غير شويه في ليكزامان. دونك غادي نكمل لي فيديو ديال الماناجمنت ان شاء الله. وشكرا.